والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نكمل الأسئلة بإذن الله تعالى، ولم يبقى لي معكم إلا نصف الساعة أو أقل حتى أمشي إن شاء الله، ولعلنا نلتقي بوقت آخر ويكون عندنا وقت أطول لكم نأتيكم خصيصا يومين أو ثلاثة في هذا المسجد إن شاء الله حتى ما الله يبارك. طيب حتى ما نخلط الأمور البعضية هذا انتهينا منه. كيف كان برنامج الصحابة اليوم يعني؟ سألت عن عظيم. على أي حال كانوا يبدأون برنامجهم بقبيل الفجر، يقومون كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون، في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. وكانوا يذهبون إلى صلاة الفجر يصلون الصلاة في المسجد ثم ينطلقون يبدأون يومهم بعد صلاة الفجر، فكانوا لا ينامون بعد الفجر إلا نادرا، حتى إن عمر رضي الله عنه رأى ولده نائما فضربه برجله في صدره وقال له: يا لكع ابن لكع قم إنها ساعة تقسم فيها الأرزاق. ثم يذهبون إلى أعمالهم، من كان عنده تجارة، من كان عنده قافلة، من كان عنده سقاية، من كان عنده ثم يعملون 4 ساعات 3 ساعات حسب ما وصلنا في السير أشياء كثيرة، شيء من النهار حسب عمل كل واحد منهم. ومنهم من يبقى في عمله أطول، لكن قبل الظهر يغلقون أعمالهم أو يتركونها ويذهبون إلى المسجد مبكرين ويصلون الظهر بعد أن يصلوا الضحى في وقتها، ثم يرجعون إلى بيوتهم فيتغدون ويقيلون. منهم من كان يقيل قبل الظهر، ومنهم من يقيل بعد الظهر، ثم يقوم فيتغدى، ثم ينطلق إلى عمله مرة أخرى، ثم يرجع، ثم يأتي إلى صلاة العصر. ولم يكن عندهم أعمال بالليل إلا السقائين فيما نعلم، كما في حديث سيدنا معاذ: أنت يا معاذ. ويأتون إلى النبي صلى الله عليه وسلم من كان منهم متفرغا بدون عمل أو ليس عنده موسم تجارة أو ما شابه ذلك، يتعلمون منه العلم ويسمعون منه الأحاديث ويستفتونه، ويصلون معه صلاة المغرب ويصلون معه صلاة العشاء الآخرة، يدخلون وينتظرونه حتى يخرج إليهم الصلاة. ثم إذا صلوا صلاة العشاء انقلبوا بعد صلاة العشاء إلى بيوتهم ينامون ولا يسهرون حتى يستيقظوا مرة أخرى لقيام الليل. هذا برنامج مختصر جدا بالفعل الروتيني، يخرج عنه أشياء كثيرة قد تحدث. يذهبون إلى الجهاد، يذهبون لا أدري لماذا، يذهبون إلى سرية معينة، يذهبون للدعوة، يذهبون للصلح بين متخاصمين. يعني كانت مجتمعات تعيش كما نعيش، إلا أنهم لم يكن عندهم من الوقت، أو كانوا يظنون بأوقاتهم على ما نسخى نحن عليه بأوقاتهم، مثل اللهو كثير وتضييع الوقت فيما لا يصلح من وإذا أقول من فضول الكلام، ولا يسهرون ولا يكثرون من المزح ولا يكثرون من الطعام والشراب، يفرشون سفر فيها 20 نوع من الطعام والشراب، وطول اليوم ما عندهم هم من الطعام والشراب. حياة جهاد اجتهاد. ولذلك بارك الله لهم في حياتهم، وتعلموا وتبقى صحفهم مفتوحة إلى قيام الساعة. يعني تطوى صحف الناس ولا تطوى صحفهم. لذلك قال صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فإن أحدكم لن يبلغ مد أحدهم ولا نصيفه ولو أنفق مثل أحد ذهب. لأن كل عمل عملوه هم اختزلوا أوقاتهم، وفروها بعمل العمل الصالح، وأهم الأعمال عندهم كانت الدعوة إلى الله عز وجل، تعلم القرآن وتعليم القرآن، وعلموه للناس، فبقى الناس يعلمونهم للناس، وهكذا متتاليات حسابية، حتى إن الواحد منهم الآن في قبره يكتب له أجر المليارات من البشر. الواحد منهم يكتب له أجر المليارات من البشر في الصلاة ولا في الصيام ولا في آية من القرآن ولا في سورة ولا في القرآن كاملا. الله أكبر الله أكبر. فهكذا يجب أن نشغل أوقاتنا بالخير إن شاء الله.
لم أفهم آخر الدرس أي الثلاث دعوات التي استجيب منها اثنان والثالث. النبي صلى الله عليه وسلم دعا ربه بثلاث دعوات. قال: دعوت ربي ألا يهلك أمتي بسنة عامة والسنة المجاعة. ما يصور المجاعة، يعني إذا المغرب ما في قطر من السماء والأرض ما أنبتت شيء يبقى مصر فيه، فيرسل لهم القمح والشعير وإلى آخره، أكل والشرب. إذا جفت الأردن تبقى سوريا فيها. إذا مات الناس في الصومال من الجوع يبقى موجود في السودان يرسلون لهم. الأمة كلها تجيء مجاعة وتقضي عليها، ما في هذا الكلام، هذا ليس موجودا. أو طاعون أو وباء يقضي على الأمة، ما في بكاملها. ودعوته ألا يسلط عليهم عدوا من غير أنفسهم يستبيحوا بيضتهم. وهذا تعبير استباحة البيض، البيض أرق حاجة فيهم، يعني نساءهم وأبناءهم ويقتلهم ويقطع رؤوسهم. وقلنا يستبيحوا بيضتهم ويستأصل شأفتهم، يعني يبيدهم عن بكرة أبيهم. فاستجاب لي: ولا تستطيع الأمم كلها ولو اجتمعت من شرقها إلى غربها وشمالها إلى جنوبها لكي تفني أمة الإسلام، فما هم بمستطيعي ذلك، بل سيظهر هذا الدين على الدين كله كما قال الله عز وجل: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يذهب الليل والنهار أو لا تقوم الساعة حتى يدخل هذا الدين في بيت كل ومن ومنر بعز عزيز أو بكل ذليل. لا تقوم الساعة حتى يبلغ هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار. يعني هذا الدين ما حدش هيقدر يعني يعمل فيه شيء. لو استطاع أحد أن يهلك أحدا لهلك المسلمون في الأندلس تماما، لا لم يهلكوا جميعا بل بقي منهم وهاجروا إلى المغرب. لهلك المسلمون بدخول الصليبيين إلى فلسطين. لا هلك المسلمون في فلسطين الآن بحرب اليهود عليهم، ولكنه دفع الله الناس بعضهم ببعض. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا، ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. إذا دفع الله عز وجل يدفع، ولا يستطيع الناس أيضا أن يهدموا جميع الكنائس أو الصوامع أو البيع. ولو كان ذلك صحيحا لما بقي في بلاد الإسلام كنيسة واحدة، وبلاد الإسلام مليانة كنائس. مصر مليانة كنائس، بورسعيد ما في مسجد إلا أمامه كنيسة، ما في مسجد إلا أمامه كنيسة، سوريا مليانة كنائس، الدنيا كلها فيها كنائس ولم تهد. هذه كلها أيضا بيوت العبادة، بيوت الله، سواء اسمها مسجد، اسمها كنيسة، اسمها بيعة، هي أماكن للعبادة. أراد من أراد ورفض من رفض. بل النبي صلى الله عليه وسلم يعني أخبرنا في عدة أحاديث بهذا، بل حديث أبو بكر الصديق تعرف، حديث أبو بكر الصديق تعرفونه جميعا، لما جهز بعث أسامة رضي الله عنه قام وقال له: لا تقتلوا ولا تغدروا ولا تغلوا ولا تخونوا ولا تقتلوا طفلا صغيرا ولا امرأة ولا شيخا كبيرا ولا تعقروا نخلا ولا تحرقوه ولا تقتلوا أو ولا تعقروا أو تذبحوا بقرة ولا شاة ولا بعيرا إلا لمأكلة، وإنكم ستمرون على أقوام قد فرغوا أنفسهم للعبادة، يعني الرهبان والأحبار والقساوسة، فذروهم وما فرغوا أنفسهم له. وإنه سيأتيكم أقوام أو ستمرون على أقوام يأتونكم بآنية فيها ألوان من الطعام، فإذا أكلتم منها المرة بعد المرة فاذكروا اسم الله عليه. وهو عمرو بن العاص والأمة كلها الإسلامية فتحت الدول ولم تهدم الكنائس أبدا، ولم تهدم الصوامع، وهي باقية إلى هذا اليوم. وها هي بيع اليهود في الأندلس وأنها بأعينها مع حكم المسلمين 800 سنة في الأندلس. روحوا زوروا قرطبة وشوفوا بيعة اليهود أو كنيسة اليهود، موجود في الكتاب العبرية اللي عليهم هناك، ما حدش هدمه مع أن 800 سنة من حكم المسلمين في الأندلس. كذلك في فلسطين ما حدش هدلهم كنيسة القيامة من يومها في بيت لحم ولا في المسجد الأقصى. كذلك في دمشق، بل الصحابة مروا عن الكنيسة وأكلوا وشربوا فيها وناموا. وسيدنا عمر ما دخلش فقط، فقال علي: ما ضر أمير المؤمنين لو دخل معنا وأكل وشرب ونام. هذا باب دفع الله الناس بعضهم ببعض.
ولو شاء الله عز وجل ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. ولو شاء الله لهدى الناس أجمعين، هداهم كلهم. يعني أسهل ما يكون كونوا مسلمين كانوا مسلمين. الله عز وجل يشاء أن يكون هذا وهذا وهذا وهذا، فهذا قدر وقضاء كوني. كويس. مش عارف نحن دخلنا في الموضوع هذا الآن. ها؟ كيف؟ أنا مش عارف أي سؤال فيهم بالضبط. أي نعم، أي نعم. سبحان الله. هذا هو. إذا ودعوته أن لا يسلط عليهم من غيرهم عدوا من غير أنفسهم فاستبيحوا بيضتهم فاستبيح بيضتهم واستأصل شعفتهم، استجاب لي. ودعوته أن لا يجعل بأسهم بينهم شديدا فلم يستجب لي. قال حتى يقتل بعضهم بعضا ويسبي بعضهم بعضا. هذه ما استجابهاش. يعني معناها ستحصل في الأمة. حاصلة ولا مش حاصلة؟ أعد لكم. أعد. ها؟ في أفغانستان بعد ما طلعوا الروس تدوروا على بعض يقصوا نص بعض. صح؟ طلعنا الروس وقصينا الروس تاع المسلمين وإلى اليوم يتقاتلون. في فلسطين يتناحروا فتح وحماس ومش عارف الجبهة الديمقراطية والجبهة الشعبية والجبهة العفاريتية. في الجزائر نفس الشيء. في السودان، في الصومال المحاكم الإسلامية والفرق العفاريتية. في السودان، في كل مكان مسلمون يذبحوا بعضهم بعضا. في العراق قل ما شئت حدث ولا حرج. وهذه هذه القضية بحذافيرها حتى يقتل بعضهم بعضا ويسبي بعضهم بعضا. لدرجة أنه في أفغانستان رأينا الأخوات المسلمات العفيفات المنتقبات الطاهرات أشرف النساء على وجه الأرض. بعد ما طلعت الطالبان ودخلوا الأمريكان قاموا الإخوان الأفغان بارك الله فيهم، يعني مش لازم يكونوا ملتزمين، يعني الناس كذا قاموا يبيعوا الأخوات العربيات سبايا الأخت تباع حرة تباع سبية وهي متزوجة حرة. يعني هذا حتى يصدق وعد النبي صلى الله عليه وسلم، ويعني نقول صدق رسول الله. بس واضح المسألة؟ إن شاء الله يكون الأخ فهم السؤال. طيب مش عارف. اختلاف أهل العلم، علماء سلطة وعلماء أصوليين علماء سلطة وعلماء أصوليين وعلماء إيش يعطونا غفران، وعلماء مش عارف ماذا يجب على العامة وما يجب على طالب العلم. وفي ظل هذا الاختلاف من طريق اجتماع المسلمين والنصر. مش عارف ايش يعني علماء السلطة. والله ما أدري. يعني مسألة علماء السلطة بالذات تكلمت فيها كثيرا وكثيرا وكثيرا. يعني جيب لي أم درداء حتى أعطيك أبا الدرداء. أعطي أم الدرداء حتى أعطيك أبا الدرداء. أنتوا عايزين يعني أبو بكر الصديق وعمر الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب يحكموا المسلمين؟ تريدون هذا؟ ها يولى عليكم. حديث ضعيف لكن معناه 500% صحيح من كتاب الله. صحيح. أعطيني أنت أبو ذر وأبو الدرداء، وأعطيني سلمان الفارسي والمقداد بن الأسود وعبادة بن الصامت، وعد بقى أبشر بطلحة والزبير وسعديهم وساعديهم وعبد الرحمن وأبي عبادة الديانة والتقى وأعرف عليهم أيام عرفان. أعطيني هؤلاء وأنا أحط لك أتعهد لكم بإني أحط لكم أبو بكر وعمر يحكموا الناس. يا حبيبي ما حكم عمر بن الخطاب وقتلوه، وحكم سيدنا عثمان وقتله المسلمون، وحكم سيدنا علي وقتله المسلمون. وفي أحسن من هذول الأربعة الراشدين خلفاء المبشرين بالجنة؟ في أحسن منهم؟ أنا عايز أعرف في أحسن منهم؟ طب حكموا المسلمين والمسلمون قتلوهم، ولا لا؟ مش صحيح كلامي؟ إذا مش صحيح قل لي عشان أفهم معك. فها نحن قد جربنا أن حاكما مسلم يكون ومن أعدل الناس وأتقى الناس وبشره الرسول بالجنة، ونحن نقطع له بالجنة وهو الآن في الجنة رغم عن أنف
الرافض الضالين، ومع ذلك قتله المسلمون، قام عليه المسلمون، خرجوا عليه وقتلوه. فالذي يظن ويعتقد أن الحكام هم مشكلة المسلمين، أقول له يا أخي بارك الله فيك، لا تعمل مثل الشيوعيين العرب، مشان خاطر أبوس راسك، مشان خاطري أنا أبوس راسك يا أخي، لا تعمل مثل الشيوعيين العرب. الشيوعية سقطت في كل مكان في العالم، وأصحابها الأساسيين دركوها، والشيوعيين العرب لسه ماسكين فيها، لا يزالوا ماسكين فيها يا أخي خلاص. وكان مثل الداروينيين، نظرية داروين هي تحت القرد والأصل الإنسان قرد وكذا، سقطت في العالم الطبي. اكتشفوا حاجة في عظم في الإنسان، جعلت نظرية داروين هذه عبارة عن إيش؟ شوية زبالة مكبر بقى التاريخ. ولا يزال من العرب ومن المسلمين ومن غير من يقول لك لا، داروين هو أصل الإنسان قرد وأصل الإنسان عفريت. أولادي في المدرسة كل لي بنتي أبي يطلبنا الإنسان أصلنا قرد، لا بنتي يحكي لها المعلمة أستاذ أنا واحد يقول أنتوا أصلكم قرد، خير خليكم أصلكم قرد، بس إحنا أصلنا من آدم والله مش قرود، أنتوا عايزين تكونوا قرود خليكم قرود، شو بدي فيكم؟ هذا حاصل. فأنا أقول اليوم الذي يظن أن حكام المسلمين هم السبب في خراب الأمة، والله هو اللي مخه خروان. يسامحني مهما كان أن يكون منكم، هو اللي مخه ضارب، لأنه هذه السنة أمامنا واضحة يا أخي، مش عايز تشوفها إن شاء الله عنك ما شفتها، أنت أعمى حر، أنت لا ينطبق عليك القول اللي ورد في التوراة وصح عند المسلمين، يفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. تظن أن الحكام هم السبب؟ طب كان سيدنا عثمان هو السبب في فساد الأمة في وقته وخروج المسلمين عليه وقتله وتقطيعه وغدر المصحف؟ مسألة واضحة. فليس دعوني من السلطة ودعوني من الحكام، خلينا فينا احنا خربانين، ولا يمكن أن يخرج من هذه الأمة الخاربة إلا حكام خاربين. مش بقول لكم الحكام صلى الله عليه وسلم والحاجة أبدا، وعايزين نقول لكم طواغيت، عايزين نقول لكم ظلم، ايش عايزين نقول لكم؟ بس ابعد عن التكفير، كل حاجة أقولها ما عنديش مشكلة، مش خايف من حدا، ولا عمري خفت. لكن أنا أقول ماذا تريدون من الحكام؟ نحن خاربون. من وين راح يجيك حاكم عادل وحاكم مستقيم وصاحب دين وانت خربان لشوشتك؟ من وين؟ والله لو قام أطغى حاكم عربي اليوم وأعتى حاكم عربي، والله، وأنا أقول والله أقسم بالله، وغير حادث وليس على غلبة الظن ولكن على اليقين. شوف في حلف على غلبة الظن، مثل ما حلف الصحابي قال والله لا أجد بين لبتي من هو أفقر مني، ويعني كان عندهم بيت في المدينة، ليس على غلبة الظن. أنا بحلف على اليقين أن لو قام حاكم من حكام المسلمين اليوم في مصر ولا في أي مكان أنت عايزه وقام يلوح بالشريعة وفعلا طبقها، والله أول ما يقف في وجهه الشعب هيسكر لهم المقاهي، هم عايزين يقعدوا على المقاهي يشربوا أرجيلة ويلعبوا منه ويلعبوا قمار، هيسكر لهم جزء الدعارة مش هيعجبهم، هيمنع منهم التدخين مش مظبوط، هيمنع حوازير رمضان ونلي وفلي وتلي وبلي وبلي، وهذا لا يستقيم معهم، ما يشتغلش، ويمنع لهم المسرحيات والأفلام والهشك بشك، وهذا أيضا ما بيشتغلش معهم، وسيفرض عليهم أشياء معينة وصلاة الجماعة في المسجد وهذا ويقطع البنوك ويشيل الربا، ما يشتغل معهم، ما يشتغل، يقوموا عليه فورا قومة رجل واحد يأكلوه أكلا. لذلك مشكلتنا إيش؟ إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا أنفسهم. يا شيخ شوف هذا فراق بيني وبينك، أنت لازم تروح تعلم القرآن من أول وجديد. إيش هذا؟ أنت كل الأمة هذه غلط وأنت صح؟ مستحيل، حتى يغيروا أنفسهم لازم نشيل محمد نحط مكانه عبيد، كل شيء يستقيم، صح؟ لا فمن إيش القضية؟ ربنا ما قال هذا من أين لكم هذا؟ هو قال حتى يغيروا ما بحرف جر تعدي بالباء، يعني بمعنى في، الباء هنا بمعنى في، ما يغيروا حتى يغيروا ما في أنفسهم، حتى يتغير ما في أنفسهم من ضلال وفساد وفسق ومصائب وربا وزنا. أعطوني بيت واحد من بيت المسلمين أنا عايز أشوفه، هذا البيت واحد بس. أصبح اليوم
تعرفوا يا جماعة الخير عندنا في ميونخ شيء جميل جدا. أقول لك أنا ساكن في دخاور شتراسة زيمن على سبيل المثال. أتعرف عليك أهلين حبيبي كيف حالك كذا، أخوك فلان الفلاني بالله زرني أنا بدخاور شتراسة 7. يجي أخونا يدور على، هو بيعرف أبو آدم، اسمي أبو آدم، أما هشام شعشاعة لا يعرفها. فيأتي الآن عايز يشوف أبو آدم هذا وين، فماذا يفعل؟ ينظر كده في البناية كلها، يشوف الدجال الأعور، الدجال بعين واحدة، الدش هذا بيسموه الدش السطح الفضائي، يقول لك هذا هو بيته، هذا بيت أبو آدم. عرفوا من وين؟ ليس بيت من بيوت المسلمين حتى اللي لحاهم لوسط سرتهم إلا وفيه مفسقيون. وتبدأ المسألة باللي يقول لك أنا بس أسمع الأخبار، عشان الأخبار يعني أخبار كيف يعني نعيش مع العالم وهموم العالم اللي بيتحرك. هذا فلسطين يا أخي، فلسطين وأنا قاعد أضرب في الهريس والثريد والأكل والأيرو والدرهم والدينار ومحروق قلبي على فلسطين. فلسطين يا أخي، فلسطين يا أخي، 20 سنة وهو يتفرج على فلسطين زي الصنم بالضبط. ماذا فعلت لفلسطين؟ ماذا فعلت في العراق؟ ماذا فعلت في أي شيء في أي حاجة أنت إلا قاعد مثلك مثل الحيطة على التلفزيون؟ وتبدأ الأول ايش بقى؟ تبدأ شوف كيف يبدأ الأول الأخبار فقط، ولما تيجي مذيعة حلوة كده يغمض عينيه، ولما تيجي موسيقى بالريموت كنترول يسكر الموسيقى، وبعدين بعد شوي مع الوقت يتعود بقى، ما يغلط القلب شوي والرأي يصيب القلب والصدى، فيبدأ يعني نص عين هيك للمذيعة ونص عين يغمض نص يفتح نص، وشوي شوي يوطي الموسيقى نص ونص عشان يسمع الخلفية، وشوي شوي تيجي فاصل موسيقي في النص مع شوية إعلانات على مسلسل كذا، وفي حركة شو اسمه يسموها هذه إعلانات مشوقة، وقام ضربه بالبوكس ونزل الدم من مناخيره وعمل له كذا. والساعة كم؟ شوف الساعة 11، يجي الساعة 11 يعمل نفسه بيدور على الأخبار، بس هو في الحقيقة ايش؟ عايز يطلع مسلسل. أيوة هذه اللقطة بس أنا بدي أشوفها حتى أنتقدها وأعلق عليها. ومع الوقت تلاقي حضرته لحيته لصورته وقاعد يتفرج على الأفلام والمسلسلات والأغاني، وتوصل معه لمشاهدة أفلام الجنس. غلط ولا صح كلامي؟ إذا غلط قولوا لي غلط. أنا مش جاي من المريخ أبدا، والله أنا عايش معكم على الأرض هذه. هذا الحاصل. ما في بيت من بيوت المسلمين إلا فيه الفساد بألوانه وأشكاله، والربا والكذب والغيبة والنميمة وكل أنواع الفساد والبلاء. وعايزين لي والله يجيكم عمر بن الخطاب. طب هو عمر بن الخطاب لو جاكم يعني مسؤول إن يفتش في بيوتكم من جوا؟ لا مش مسؤول. فمش هترضوا بيه، محدش هيرضى بيه. لذلك لازم نقيم دولة الإسلام مثل ما قال أبو المودود اللي قال نقيم دولة الإسلام في قلوبنا حتى تقوم على أرضنا. أقيموها في قلوبكم، اتركوا لي الحكام. حكام إيش يا أخي؟ حكام إيش يا أخي؟ أرواحهم بيد الله عز وجل، كن فيكون يا أخي. سبحان الله، إذا ربنا مش قال في حاكم، إيش الحاكم؟ طز شو الحاكم هذا بني آدم يصيبه مرض فتلاقيه منتهي هكذا. ناموسة دخلت في أذن النموذج بن كنعان، أصبح بعد مكان يقول أنا أحيي وأميت، يضرب بالنعال على رأسه حتى يرتاح. النمروذ. فبني آدمين ربنا قال في قرى كاملة وفي مدن: وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. عندنا آيات والله القرآن يا جماعة، الله أكبر الله أكبر. ما عندي وقت الآن أعدد لكم آيات، والله آيات. سورة الحج مليانة، صور مليانة بآيات تدل على أقوام كن فيكون. فهل ترى لهم من باقية؟ الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما
فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. أمم كاملة لم يعد لها أصلا الآن نسب ولا نسل ولا بقى منها أحد. ايش المشكلة؟ كل حاكم ايش؟ حاكم ايش يا أخي بارك الله فيك؟ دعونا من هذا الفكر المخربق. خلاص أصبح موضة الأرض موضش ما عادش ينفع. حكام ايش وتكفير حكام ايش وماذا نستفيد من تكفير الحكام وكفرهم للصبح يا أخي الحكام وأعطني فائدة واحدة من تكفيرهم وأعطني فائدة واحدة من الخروج عليهم وأعطني فائدة واحدة من تفسيقهم وتبديعهم. سبحان الله انشغلنا بهم عن أنفسنا. والله هذا من تلبيس إبليس ومن عقبات الشياطين في المنهج السليم. الإنسان طول اليوم همه حكام كفار حكام مجرمين من لم يكفر الكافر فهو كافر وهو قاعد هنا يدع في الهريس والثريد والأكل وكرشه قدامه ومرتاح ومبسوط ومتهني وعايش مع الكفار ومبسوط خالص وكل شيء وتناكح مع الكفار وكل شيء مع الكفار بزعمهم ورأيهم. هذا مذهبهم. أنت تكفر الحاكم في بلاد المسلمين لكن ما تكفرش الحاكم هنا. اللي معي شكنا عايشك هنا هذا الكفار وهذا الكفار برأيك. لكن لماذا الانتقائية؟ أصبح هؤلاء الناس براغماتيون انتقائيون ناس يعجبهم شيء يأخذوه لا يعجبهم لا يأخذوه. هذا كلام فاضي. هذا كلام فاضي والله العظيم كلام مش صحيح. أنا مش حابب بس تكفير الحكام. أنا عندي فوق 20 CD و20 محاضرة ساعات طويلة بالدليل الشرعي من القرآن ومن السنة ومن الحديث ومن السيرة ومن الآثار ومن أقوال الصحابة والعلماء والتابعين وتابع التابعين وإلى آخره على أن الفكر هذا كله فكر فاشل ولم يأتنا بخير ولن يأتينا بخير إلى قيام الساعة. فاشل ليس على هدي النبي صلى الله عليه وسلم. اسمعوه سحبيته وشوفوا الأحاديث الواضحة في هذه المسألة التي تعلمنا وتعلمنا إنه يا ناس لا تنشغلوا بالحكام هذول خالص. انسوهم. أقل حديث قول النبي صلى الله عليه وسلم الذي ورد في صحيح البخاري في كتاب الفتن عن أبي هريرة رضي الله عنه وعن أسامة بن زيد قال اصبروا حتى ألقاكم على الحوض وحتى تلقوني على الحوض سيكون من بعدي أمراء. ايش الحديث ذا حتى ذكره بحذافيره. اصبروا حتى تلقوني على الحوض فإنكم سترون من بعدي أثرة وأمورا تنكرونها. أثرة قصص بحظ دنيوي حاكم عنده قصور وعنده أموال وعنده كل شيء وأنت قاعد بيت من جوع. أثرة وأمورا تنكرونها قل ما شئت خمارات مصائب عد ما شئت. قالوا فما تأمرنا يا رسول الله ايش نسوي؟ ماذا نفعل؟ تعرف ماذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم؟ أيوة اخرجوا عليهم بالسيف. لا هذا حديث آخر في صحيح مسلم. هذا في صحيح البخاري. قال أدوا إليهم حقهم. شوف مع أنه قال أثرة عارفين الأثرة تصحص بهم وأمورا تنكرونها مصائب ومع ذلك قال أدوا إليهم حقهم. السمع والطاعة في الطاعة ليس في المعصية. فهو حقنا يا رسول الله حقنا إحنا بارك الله وسألوا الله حقكم. يعني إيش لما أقول لك أنا الله يعوض عليك اسأل الله حقك يعني إيش؟ ماذا يعني؟ إنه حقك إيش؟ ضاع خلاص ضايع ما في منه فائدة. النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا أن الحق تاعنا ضايع عند الحكام. اسأل الله هذا الحق وخلاص. الحديث الآخر النبي صلى الله عليه وسلم اللي حب عمي أبو قيس يخبرنا إياه حديث عجيب جدا. حديث عجيب جدا. قال سيكون من بعد أمراء تعرفون منهم وتنكرون أو تنكرون ما يفعلون فمن كره فقد سلم ومن
فمن برئ فقد سلم، فمن أنكر فقد سلم، ومن برئ فقد غنم. معنى الحديث أو بهذا المعنى. قالوا يا رسول الله أفلا ننابذهم بالسيوف؟ أفلا نقاتلهم بالسيوف؟ قال لا، ما أقاموا فيكم الصلاة. حديث 100 حديث تدل على أن الإنسان لا تقاتلهم ولا هم يحزنون، ولسنا مشغولين بقتالهم. ولم يرد في الأمة الإسلامية كلها من المسلمين الصالحين قوم يقاتلوا حكامهم أبدا أبدا. وما قام قتالهم بسبب الحكام ولا خروج على الحكام من عصر الصحابة لليوم إلا كانت نتيجته إيش؟ الدماء وقتل النساء والأطفال وحرق البيوت وتدمير الأمة وذهاب شبابها وذهاب ممتلكاتها إلى هذا اليوم. أعطوني من التاريخ بس حاجة واحدة بس من تاريخ المسلمين إنه قاموا الناس على الحكام فجاء خير. لما قاموا الخوارج على سيدنا عثمان إجا خير. لما قاموا الخوارج على سيدنا علي إجا خير. لما اقتتل الصحابة إجا خير. لما استباح مروان ولا يزيد المدينة إجا خير. لما قاموا على الزبير بن عوام وصلبوه إجا خير. عدوهم بقى أنتم كم حاجة وشوفوا الفتن في الدولة الأموية والدولة العباسية وملوك الطوائف في الأندلس وانتماش الدولة العثمانية وهكذا. ولن تجدوا ولا لمرة واحدة أن الخروج عن الحكام جاب إلا الدماء، لأنه الإنسان لازم يكون عنده عقل يفكر به. ربنا عز وجل ميز البشر العقل عن الحيوانات. يا أخي ربنا ما قال لك مسدس قتل لي واحد معه صواريخ وطيارات ودبابات، ما قال هذا. اعطوني آية تقول هذا. ما حد يقول لي وأعد لهم ما استطعتم ويفسر لي على كيفه هو. يفسر لي بالسنة. النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ الكبش اللي يهد السور، اتخذ المنجنيق، جيش الجيش، استعار من الكافر هذاك 3000 قطعة سلاح. لو شايفين حديث وفي رواية 5000 قطعة سلاح والسيوف اليمنية وجهز تجهيزات عجيبة. ما أمرك الله عز وجل إنك أنت 1000 واحد ولا 2000 واحد عامل لي كل واحد لحية شوية وعامل نفسه فاكر نفسه إنه هو أبو بكر الصديق هنا وهو كله معاصي ولا مسيحة، وطلع لي يحارب لي حاكم معه الدبابات والطيارات والقنابل والصواريخ وفاكر نفسه بطل. لا، أنت منتحر يا حبيبي. أنت إن شاء الله هتموت فطيس، هتموت فطيس تماما، لأن حضرتك لا عقل ولا دين ولا عرف ولا شرع ولا شيء يقول لك إنك أنت بالمنجل اللي معك والفاس هتقتل لي واحد حاكم معه ما فيش في قلبه رحمة وما عنده غير الصواريخ. والحمد لله رأينا في حماة ورأينا في الجزائر ورأينا في مصر في الخمسينات ورأينا في بلاد العالم كلها الإسلامية لما قاموا على الحاكم قام ما رحمش، دق قرى راحت مدن كاملة عن بكرة أبيها واغتصبت النساء وقتل الأطفال وشردت العالم كلها. وماذا استفدنا؟ أي سوريا تأخر الإسلام فيها 5000 سنة. 5000 سنة تأخر فيها الدين بسبب أحداث حماة التي حصلت في الزمانات. ماذا استفدنا؟ في الجزائر أكثر من ذلك، في مصر أكثر من ذلك، وفي كل مكان ما هو أشد وأنكى وقصص عجيبة. إذا هذا الطريق مش طريق مستقيم. ما هو طريق مستقيم، ما هو طريق مستقيم أبدا أبدا. يعني لابد يكون في نتيجة صحيحة في الأخير. مش معقول أزرع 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 وفي الآخر تخرب زراعتي كلها وما يطلعليش ثمر وتقول والله أصله هو قدر الله ما شاء الله فعل. لا، تعلق بالقضاء الكوني هذا ما ينفعش. فمسألة علماء السلاطين مش عارف أنا يعني لو نظرنا في تاريخ الإسلام كله بنظرتنا هذه وفكرتنا هذه لوجدنا أن جميع أئمة المسلمين علماء السلاطين. أنا عايز واحد يعارضني الآن، أحتاج كده واحد منكم بطل يعارضني عشان أعرف أعارضه كمان. قل لي لا. يعني أصبحت نجاة الأمة ودخولها الجنة والنار بين فكي العالم يعني. لا مش صحيح. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم ولذلك ربنا عز وجل يقول ربنا عز وجل يقول كلمتين في سورة البقرة: إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. أخي أنا العالم لا يدخلني الجنة ولا يطلعني من النار، والعالم قد يزل، والعالم قد يخطئ، والعالم قد يزني، والعالم قد يفعل كل البدع والمنكرات. بني آدم هو نبي؟ بني آدم. الصحابة أخطأوا، الصحابة ارتكبوا معاصي. عالم إيه؟ لا، مش صحيح، ليس صحيحا. على مدار التاريخ إلى اليوم
قولوا لي هذا مين هو العالم اللي ما كانش من علماء السلاطين؟ وخلي واحد منكم يقول لي لا ما كانش فيه حتى أعرف أضبطه الآن. وأقول له أنت عمرك ما قرأت كتاب يمكن في حياتك من ألفه إلى يائه. وافتحوا كتب المسلمين كلهم، تجد كبار علماء المسلمين يهدون كتبهم للسلاطين، يكتب في مقدمة بكذا ومن أجل سمو السلطان وفخامة الرئيس وإلى آخره وبفضله وفتح علينا وأنفق وعمل وخلى من الأئمة الأربعة وأنت ماشي لحد آخر واحد منهم اليوم كله حاكم أخي اسمه سلطان سواء كان بالانتخاب ولا بالقهر غصبا عنك ولا بالشرعية ولا باللي أنت عايزه اسمه سلطان. ابن حجر العسقلاني حد منا يستطيع أن يستغني عن ابن حجر العسقلاني؟ عايز واحد يقول لي أنا أستغني عنه؟ ولا واحد. من غير ابن حجر الأمة الإسلامية تساوي صفرا على اليسار، سواء كان في النقد والجرح والتعديل في الكتب ولا كتب الحديث ولا شرح البخاري ولا إلى آخره. يروح شوف كتبه كلها مودية إلى السلاطين الحكام في زمنه، وكان الظاهر برقوق في زمنه ولا مش عارف، كانوا حكام مسلمين عليهم الطلوة. والله كان أفسق الناس وأضل الناس. في عهد ابن تيمية حكام اللي في عهد ابن تيمية الحاكم بأمر الله الفاطمي الرافضي ولا حكام دمشق كانوا ما شاء الله عليهم يعني صلاح الدين الأيوبي كلهم كانوا ما كانوا أضل الناس وأفسق الناس، وسجنوه وعملوا وخلوا فيه ولم يخرج عليهم ابن تيمية، وقام تحت إبرتهم وقاتل المغول تحت إبرتهم، وكان يمدحهم ويشكرهم ويمدح الخير فيهم وينصحهم فيما هو ايش؟ سيء. وهذا اللي أمرنا فيه النبي صلى الله عليه وسلم. قال الدين النصيحة لمن يا رسول الله؟ لله ورسوله ولكتابه ولأئمة المؤمنين لعامتهم ولخاصتهم. وقال خير الشهداء حمزة بن عبد المطلب. وفي رواية رجل لعله في رواية عالم أتى سلطانا جائرا ينهاه ولا يضربه ولا يخرج عليه، يأمره بالمعروف والنهي عن المنكر، ينهاه فقتله. محلولة هذه يعني علاقتنا أقصى علاقة بيننا وبين الحكام في هذا الباب انك تتناصح معه. اما اليوم لا يمكن اخي، خاصة احنا السلفيين وجماعتنا اللي يطلعوا من هذول ما ينفع يخرجوا على الحكام ابدا، مفضوحين ومكشوفين، وزي اللي بيقول يا ناس فضيحة الجلاجل انا ها هنا تعالوا اقتلوني. انما جماعة عسكريين وبينخرطوا في الجيش وبينخرطوا مش عارف كيف في الاخوان المسلمين ومثل غيرهم من التنظيمات تنخرط كذا في بعض الاشياء وتدخل وكذا وتعمل انقلابات بيضاء وانقلابات عسكرية. اما احنا نعمل انقلاب على الحاكم ونخرج على الحكام ونخرج يا جماعة. والنبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث عبادة بن الصامت بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في منشطنا ومكرهنا وعسرنا ويسرنا وأثرة علينا وألا ننازع الأمر أهله إلا أن تروا كفرا بواحا براحا بؤاحا عندكم فيه من الله برهان. ولو سألت أي إنسان منكم عن أي حاكم من هؤلاء الحكام أتحدى أن يثبت لي واحد منكم أن حاكم منهم كافر، أتحدى. والآن بالقواعد الأصولية والشرعية أنا جالس معكم من الفجر، تفضلوا المناقشة مفتوحة. الصين الشعب تونس حاكم تونس كافر ماشي، مش خلص أنا عايز كل كافر حتى أثبت لك إنه مش كافر، حتى أثبت لك إنه ليس كافرا، تفضل. مسألة فاسق وأنا كمان فاسق، يمكن أنا طلعت على شوية نسوان ولا حاجة كده أصبحت فاسق. هذه أنا وأنت إيش يعني؟ كوني نظرت إلى امرأة صرت فاسق؟ النبي صلى الله عليه وسلم نظر إلى امرأة نظر أعجبه النساء؟ أعجبه ولا لا؟ لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن. مش نظر إلى المرأة ورد حديث البخاري فصوب النظر إليها ودققه، ورد الحديث عن البخاري ولا لا؟ المرأة التي وهبت نفسها للنبي صلى الله عليه وسلم. ايش يعني ايش المشكلة؟ تفهمون القضية الآن ما هي؟ أعطوني حاكم كافر حتى أشوف إنه كافر ولا لا؟ وأناقش الذي يكفره العالم هذا بالتكفير حتى أشوف هو إيش فاهم من مسألة التكفير ومعنى التكفير وشروط التكفير وموانع التكفير وإلى آخره. يلا ما في الأخير تجدها زوبعة في فنجان وإشباع للرغبات وانتقام للنفس، وكل واحد زعلوه وضربوه كفين في تونس ولا في مصر ما وجد تنفيذ عن نفسه إلا إيش؟ كافر. طب 60 كافر، يلا حلينا مشكلة كبيرة الآن.
6000 كافر يا أخي. وبعدين يلا ما بعد التكفير إيش؟ أعطني حل ولا حاجة. هو الآن خلاص أخذ الإبرة المخدرة، كافر. ألف مبروك، تحياتي، ألف مبروك إنه كافر. ماشي، استفدنا كثيرا، استفدنا الولاء والبراء، ولا نطيعه. طيب يا أخي لا تطيعه خلص. وبعدين ما في إجابة، لأنه ليس هناك شيء إلا هباء منثورا بس. علماء أصوليون وعلماء بطيخ. أخي عندنا حاجة واحدة، الدين ربنا عز وجل سيطلب منا شيء واحد، ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم العلماء، ماذا أجبتم الأئمة الأربعة، ماذا أجبتم أبو آدم، ماذا أجبتم فلان، ماذا أجبتم إيش؟ المسلم. المطلوب مني ومنك الدليل. ربنا تعبدنا بالدليل، قال الله، قال الرسول، قال الصحابة. أي عالم ما يهمنيش إيش هو أصولي مش أصولي، نريد منه الدليل. يا أخي تقول حرام أعطيني دليلك، تقول حلال أعطيني دليلك، تعلمني شيء أعطيني الدليل. غير هذه ما بينه وبين عالم لا نسب ولا يتزوج بده ولا يتزوج بدي. مفهوم القضية الآن؟ بيننا وبين الناس جميعا في أمور الدين الدليل بس. وكل عالم مهما كان فيه، كل عالم سلطة عالم غيره، إلا يكون عنده باب من العلم، خذ منه الباب اللي يناسبك، والباب الذي لا يناسبك لا تأخذه. ما حدش ضربك على راسك بالسيف، لا. واضح القضية يا إخواني؟ واضح. طريق إلى اجتماع المسلمين والنصر كما قلت يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم، ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة انتصروا بأنفسهم. أعطوني في التاريخ كله، في كل التاريخ، نصر بسبب القوة الآلية والاجتماع لا، ولا رسول ولا نبي انتصر. شوفوا حتى يعني ذكرت لكم الآيات، وفي مئات الآيات في القرآن أن الأمم، كل الأمم التي طغت ما قام أتباع الرسل يقاتلوهم بالسيف وغلبوهم وقضوا عليهم أبدا، وإنما جاءت آيات كونية، زلازل، أمطار، رياح، صواعق، صواريخ، براكين، قضوا عليهم. في حياة النبي صلى الله عليه وسلم في أول غزوة وأهم غزوة في تاريخ المسلمين، غزوة بدر. إذ يمدكم ربكم بإيش؟ ألم يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة ترسلون، 3,000 من الملائكة تقاتل. إذا هذا نصر من عند من؟ من عند الله عز وجل. هل هو بسبب المؤمنين أنفسهم أو بقوتهم أو في غزوة أحد؟ معصية واحدة فقط من 40 شخص من الصحابة، أطهر الناس، ومعهم النبي وأبو بكر وعمر والدنيا أحسن الصحابة، بمعصية 40 ولا زنوا ولا سكروا ولا أكلوا ربا ولا عملوا شيء. قال لهم لا تنزلوا من فوق، نزلوا. إيش حصل؟ ماذا حدث؟ لا مش كادوا أن يهزموا، هزموا في أحد. في الأحزاب انتصر المؤمنون بعدتهم وعددهم بإيش؟ لماذا؟ إذا أرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. ليش الآية؟ وكان الله قويا عزيزا. يوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم بماذا غلبوا؟ أيضا بنصر من الله تبارك وتعالى. حتى المسلمين أنفسهم، حتى النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه ما كان في نصر لأنهم هم والله قاموا خرجوا على الحكام ولا مش عارف عملوا، كله جاء من فوق. بأي سبب؟ أنهم نصروا الله، أن سلاح الإيمان موجود. ربنا بيخاطب الناس بيقول يا أيها المسلمون إن تنصروا الله ينصركم، ولا يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا. ثم قال الله عز وجل أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا
وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. ولاحظ أن فيها فهم إيه؟ فيها دلالة على أنهم مستضعفون في الأرض وقد أخرجوا من ديارهم. مش قالوا هم خرجوا عن الحكام وقاتلوهم، هم أخرجوا من ديارهم. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وصلوات ومساجد يذكروا في اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. من هؤلاء؟ تعال شوف هذه الصفة فينا احنا موجودة حتى صوم الله. هل الصفة هذه موجودة فينا؟ الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. أنتم كم واحد في المدينة هذه؟ كم واحد في بوتينجن؟ كم واحد في المسجد صلوا على المغرب؟ هذول أقاموا الصلاة؟ من 6000 واحد يجي 10 20 واحد يصلي. هؤلاء أقاموا الصلاة وينصر الله بهم الأرض في بلادنا. مدينة فيها مليون، فيها 600,000، فيها 200,000، يصلي فيها 2000 واحد، 3000 واحد، 1000 واحد، 500 واحد يصلون. هؤلاء أقاموا الصلاة الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. يعني آيات واضحة قسما بالله ما يفهم الناس هذه تفهم ولا ما تفهم أخي. آيات مثل الشمس في رباعة النهار، كيف أنا نفهمها؟ المسألة نحتاج إلى سلاحين، سلاح الإيمان وسلاح الفرسان، ونحن لا عندنا لا سلاح الإيمان ولا سلاح الفرسان، فلن للمسلمين أن ينتصروا. كيف؟ وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليمكننهم في الأرض ولا يبدلنهم من بعد أمنهم من بعد خوفهم أمن. يعني وعد الله من؟ الذين آمنوا وعملوا الصالحات. هذه الأمة الآن مؤمن وعمل الصالحات اللي في كل بيت منها مفسقيون ورقص وحوازير وفوازير رمضان وبدع وضلالات واحتفال بالعيد الميلاد والمولد النبوي. هذه هي الأمة اللي ربنا حينصرها. والله حسن البصري في زمنه حصل جفاف، فقالوا له يا إمام يعني تعال استسقي وكذا. المهم تأخر عن الاستسقاء، راحوا استسقوا 3 أيام 4 أيام. فهو راجع كده فواحد قال له يعني نحن نستسقي من 3 أيام وما في مطر، ليش هذا؟ قالوا تستعجلون الغيث؟ والله إني لا أستعجل العقاب. نفس هذا وين هذا في القرن الأول يجي. فإحنا شوفوا اليوم حالنا حال المسلمين، شوفوا اليوم بنات المسلمين العرايا في الشوارع، شوف أمهات المسلمين وبنات المسلمين اللواتي يتحقق فيهن قول النبي صلى الله عليه وسلم أي امرأة خلعت حجابها في غير بيت زوجها فقد هتكت ما بينها وبين الله. كم هن اللواتي هتكن ما بينهن وبين الله؟ وينصر الله من هتك ما بينه وبين الله؟ وين؟ كم يا إخوان، كم يا جماعة. ماذا سأقول وأعدد من أمراض الأمة ومصائبها، مش محبطا لكن عايز نمسك المرض شوية ونعرف إن إحنا في عندنا سرطان حتى نعالجه وما نخليه يمشي. فانسوا الحكام على جانب خالص، دعوا مسألة إن إحنا ننتصر على غيرنا من غير المسلمين ولا من أعداء الدين ولا إلى ما سوى ذلك. نحن نحتاج إلى أن ننتصر على أنفسنا أولا، فإذا انتصرنا على أنفسنا يحل ربنا في الآخرين. أما نحن الآن مهزومون أمام أنفسنا هزيمة ساحقة، شعوب مسحوقة إيمانيا، عندها الإيدز الإيماني، مرض نقص المناعة الإيمانية لدرجة أنه فرط منتهين مشيرين على الموت. الذي أراه حاجة واحدة، إما هنستقيم وإما يا تسونامي وأمتي لا تنام. مسلمين كلهم تسونامي، نصف مليون بني آدم طاروا مسلمين، مساجد وكذا إلى آخره راحوا. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ريح فيها عذاب، بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم. والله أصبحوا لا يرى حتى مساكنهم. أليس كذلك؟ شد الحقيقة وهم مسلمون. هذه الأمة وهذا هو الوضع. ماذا تريدون؟ من أين سيأتي النصر؟ من أين سيأتي النصر وشواطئ بلاد المسلمين كلها عرايا وشواطئ عراة خالص، مش بس بالسنتيان ولا نهائيا. من أين سيأتي النصر واللواطة عندنا شغالة على أبو موسى في بلادنا؟ من أين سيأتي النصر وعندنا أصبح يحولون الجنس في مصر؟ قبل 25 سنة حضرت بنفسي واقع تحويل سالي إلى بنت، والجرائد الدنيا كلها وحولوها في بلد مسلمة
من رجل إلى امرأة في بلاد المسلمين مش في بلاد حد تاني. مأساوية المسألة. فما حد يكلمني عن النصر ولا عن الكفار ولا حاجة نهائي. اتركوا لي الكفار على جنب. أين الثرى من الثريا؟ ما الغرب إلا والله كان عندي قصيدة سبحان الله الآن مش متذكرها. قلت نلقي على الغرب الملامة دائما حتى غدا شماعة الغلطات. ما الغرب إلا ذئب يوسف عندنا نرمي عليه الجرم والعقبات. يا قوم خلوا الغرب في عليائه، يا قوم خلوا الغرب في عليائه. مش عارف ايش الفرق بين الأحياء والأموات، وحديثهم في الصعود في القمر، واحنا صعودنا في الفرج واحنا حديثنا في الفرج والخصوات. هذه الحقيقة التي لا يمكن أن نغض النظر عنها. فأرجوكم ما تتكلموا عن النصر وانسوني مسألة النصر، فنحن لا ننتظر النصر أبدا. أنا شخصيا لا شايف نصر ولا شايف حاجة من الاثنين. إما نرجع لديننا، الحديث واضح. إحنا نناقض الله سبحانه وتعالى، نناقض الدين علنا. هذا نقول يا رب أنت تقول يمين ونحن نقول يسار، نحن نحاد الله ورسوله. صح ولا مش صح؟ حديث واحد بس، حديث واحد فقط. يصير 1000 حديث الآن، بس كل مرة بقول واحد لأن كل مرة بيطلع لي من الجيبة واحد آخر. قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا تبايعتم بالعينة، الأمة كلها بتتبايع بالعينة. الأمة لا يوجد حتى أنا أتبايع بالعينة. ما عاد في إلا بيعتين في بيعة واحدة. أبدل سيارتي بسيارتك، أروح البنك عشان يشتري لي هو، والبنك أصلا ما يرضى يشتريها إلا إذا أنا عملت معه عقد إني أنا أشتريها.